شفتوا غدا ايه بقى النهارده؟ غدانا بقى النهارده احنا سلطه بتنجان بقى، اللي هي البابا غنوجي الجميله دي، عاملاها بطريقه تحفه كده، شوفي جميله. وعملت بقى سمك مشوي، وده خضار، وده سلطه، وده بقى شويه الرز المفرفرين بقى، الرز الاحمر اللي هو شفتي خلطه المحشي اللي احنا بنعمله عشان نلفه المحشي ده، بقى باخده واطيبه. شوفي بقى جميل، تاخديه بقى كده مع شويه سلطه تحفه. وهنا بقى سمك مقلي انا عاملاه مقرمش عسل، وده سمك المشوي عندنا في كفر الشيخ بنشوه بحاله، ما بنفتحوش قلبه ولا حاجه، بيبقى زبده كده تقشريه كده، شوفي مع حته ليمونه بقى مع شويه سلطه كده. الله على الجمال، الله على الجمال، هو ده الجمال. شوفي بقى السمك المقلي تحفه، تفتحها كده قلبها بيضه بافته بيضه، عسل عسل عسل، ومقرمش بقى لان انا بفتحه وبعمله تتبيله تحفه كده. وده كان غدانا النهارده، واتمنى ان اكون ضيفه خفيفه على قلوبكم، واتمنى ان انتوا تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس وترفعوا معايا الصفحه. وانا ايه زي ما انتوا بتحبوني انا بحبكم واكتر كمان. اتفضلي وتكون مشاهده سعيده على حضراتكم، اتفضلوا.